جيتي تعزي، ديتي واجب العزاء، الله يعاونك. انا هادشي اللي كنعرف. كاين اللي كتجي مثلا كتغدى وكتقول لك انا راجعه للعشاء، واش انا عندي عرس؟ فانا البارح كنشوف ذاك المنظر، والله العظيم انني انا كندخل حدا الميت وكنجلس نبكي، حيت لا يعقل انك تودع واحد الانسان عزيز على قلبك وواحد اخر كيجي كيشدك كيقول لك العسل ما كافيش. انا واحد اللحظة انفجرت، قلت لهم تاكلوا فيه جغديد كاملين، لان احنا ما كليناش، والله ما كلينا. انا راه مشيت ما معشياش اصلا، ولا غد ليه طاح لي ال tension جوج مرات، وانا كندير الماء والسكر كنشربو، ما عنديش القدرة على الاكل. الى جينا في السنه، النبي عليه الصلاة والسلام ماذا قال للصحابه؟ اصنعوا لال جعفر طعاما فانه قد اتاهم ما يشغلهم. هذاك الانسان اللي توفى الاب ديالو ولا الام ديالو، هو راه مرفوع، هو في عالم واحد اخر، انت ما يمكنش تستوعب ديك اللحظه.